صحة الأولاد على العشاء، شقان فطر ياسر مزيان نهار اليوم. اليوم كان كالعادة في الأول دقلة النور تاع الغابة تاع السانية بحر البلاد، وحليب. ومن بعد عندنا les briques presque les composants هو نفسهم presque في تونس الكل بحكم الخضرة وكذا كيف كيف. عندنا شوربة يمكن في الطريقة نتاع طياب ال goût نتاعها معناها كي تطيب في الصحراء عندها goût اخر. من بعد عندنا المدفونه هذه معناها هي ال base نتاعها اللحم de préférence انه يكون اللحم طري معناها نتاع علوش صغير نتاع برشني، ومعاه خضرة بطاطا طماطم زعتر اكليل كيف فحات فلفل كذا هريسه اللي يحب كذا فلفل حار اللي يحب الحاجة حارة. نعملوها في القلة، خلطها هي مع بعضها كامل mélange كامل، قسماها نحطها mélange كامل نحطها في القلة. وعملنا زاده خبزه الملة.